السلام عليكم مشاهدين الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم مزيانين؟ توحشتكم بزاف كيف بقيتو؟ اللهم لك الحمد. اليوم غنمتعكم معايا شويه في الطبيعه. غزاله، شوفوا هذا اللوز تبارك الله داير الحبه. شوف تبارك الله داير الحبه. هانتوما الحبه ديالو صغيره عاد. ثم الزرع فارينه بدات تتخرج. غزاله ما عمرها شحال مازال. تبارك الله ما شاء الله. هذا شجر ديال الزيتون مازال صغير عاد. الحجيرات تبارك الله.
الطبيعة جيت مكناس. شوفوا الفل تبارك الله، تسلع النبي. انت ما تشوفيش. العلم كيرعى تبارك الله، تسلع النبي. كتشوفوا الحصان، انا متعتكم معايا.